هادو اللي غادي ديري هنا الذبيحه، شكون هو؟ ما عرفتش شكون هو باش غادي ندير له الذبيحة ونقدسو. كاينين القديسون، وما هم القديسون؟ ما هم القديسون؟ كانوا من اهل الكتاب، هذوك هما اهل القديسون ماتوا، ولكن هما قالت اليهود فإن عيسى ابن مريم، وقالت النصارى عزيف ابن الله. هذه كتقولوها انتوما اللي تابعين روس، تابعين هذا الشيء ديال الشعوذة، نذبحوا لهذا السيد ولا لا اله الا الله محمد رسول الله. قال لك النبي صلى الله عليه وسلم ولا تشركوا بالله شيئا. الله سبحانه وتعالى قال لك ما تشركش، الشرك اعظم عند الله هو الشرك. واش غنمشي نذبح الواحد، نذبح ليه ديك الضحية القربان، نقربها ليه وهو غير شيطان، علاش نقربها له؟ الشياطين ما كيبغوش نقرب ليهم، الجن ما كيبغوش كذبح ليه، باش نتوما الجهل.